كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، فبين أيدينا الرسالة وموضوعها القرآن الكريم ودوره في تعليم العربية للناطقين بغيرها. وهذه دراسة تحليلية تطبيقية، ورتبها الأخ محمد صديق محمد إبراهيم الضوء، ورتب هذه الرسالة تحت إشراف الأستاذ الدكتور الحافظ محمد بشير. وأنا كمناقش خارجي استفدت من هذه الرسالة. جاءت هذه الرسالة للتحكيم والتقييم، فأنا قرأتها بالالتزام والاهتمام وإلى حد بالاستيعاب، ووجدت أن الباحث صديق محمد إبراهيم وفي الحقيقة بذل مجهوداته حسب وسعه في تدوين هذه الرسالة. والرسالة يعني جاءت في حقها التقريرات المخالفة الداخلية، وهي في الحقيقة مقبولة. ولكن أثناء المناقشة فنحن نريد أن نتحدث مع الباحث مباشرة، والهدف من هذه المناقشة هو يعني جهود الباحث، هل هو كتب هذه الرسالة بنفسه أو هو استفاد من الآخرون. هذا يعني النقطة المهمة في المناقشة. فبعد التقديم وجدنا أن الأخ صديق محمد إبراهيم يعني له مناسبة وله إلمام الكامل مع الموضوع، وهو يفهم ويعرف الموضوع أيضا، والمعلومات التي هو جمع في الرسالة، فهذه المعلومات أيضا يعني قيمة، وهو جمع من المصادر الأساسية والمصادر الأصيلة في مجال اللغة. فمن آداب المناقشة نقدم بعض الأسئلة أمام الباحث، وكما قلت أن هذه الأسئلة يعني ليست للتقييم والتحكيم، لأن التقييم في الحقيقة تم وانتهى، ولكن من حيث الاستفادة من الباحث نريد أن نستفيد من الباحث مزيدا. فأولا آتي إلى
غلاف الرسالة. وموضوع الرسالة هذا يعني موضوع القرآن الكريم ودوره في تعليم العربية. ماذا تقصد من دور القرآن في تعليم العربية؟ يعني هل القرآن يلعب دورا في تعليم اللغة العربية؟ وكيف يلعب دورا ولا سيما للناطقين بغيرها؟ هذا هو السؤال. حديثنا عن دور القرآن الكريم، عندما نتحدث عن دوره لن نتحدث عن الدور، ذلك الدور الذي يمكن إذا وظف أن يساعد في تعليم اللغة العربية. لماذا؟ لأن هنالك فيه إمكانيات كما ذكرت داخل هذه الرسالة، إمكانيات تعليمية كثيرة جدا جدا. من الناحية الصوتية هنالك يعني ذخيرة صوتية كبيرة جدا جدا لا يضاهيها أي كتاب من كتب اللغة. كما أن هنالك إمكانيات كذلك بالجانب الصرفي، وكذلك في الجانب النحوي، وكذلك في الجانب الدلالي. واستلهام هذا العنوان جاء من خلال أن علماءنا المتقدمين كانوا يتعلمون اللغة أو يعلمون اللغة عن طريق النصوص، يعني ليس كما نفعل نحن الآن. ولذلك النص هذا لعب في الماضي دورا كبيرا جدا جدا في التعليم، ونحن الآن نسعى لإحياء ذلك الدور لكي يكون هذا التعليم من خلال النص. وأول نص من هذه النصوص العربية هو النص القرآني، لأنه تميز دون غيره بنقاء لغوي فريد لا شبيه له ولا منه. يعني عندنا اللغة على نوعين. النوع يعني اللغة المنطوقة، يعني نحن صوتنا عربي. والنوع الثاني هو لغة الأدب. فالقرآن الكريم كيف دوره في تعليم اللغة العربية يعني المنطوق؟ الذين مثلا في باكستان عندنا الناس هم يقرؤون القرآن، يتلون القرآن لا يعرفونه، ولكن يقرؤون. معظم الناس يعني 1% ممكن يعرف اللغة العربية ويفهم، ولكن معظم الناس لا يعرفون العربية ولا يفهمون، وإلا أنهم يقرؤون ويتلون القرآن. أجيب على هذا السؤال؟ نعم. أنا عندما بدأت كتابة هذه الرسالة يعني هنالك سبب لكتابتها. أنا بدأت التدريس في هذه الجامعة في العام 2016، ومن خلال التدريس وجدت كثير جدا من طلاب المدارس الدينية الذين يأتون إلى هذه الجامعة قد حفظوا القرآن الكريم، لسانهم طلق جدا بهذه أثناء التلاوة، ولكن هنالك جمل بسيطة جدا جدا يستحيل عليهم فهمها أو لا يستطيعون حتى التعبير. والسبب في ذلك أن كثيرا من المثقفين يعني لا أدري إن كان عمدا أو غير عمد، ولكنهم حاولوا أن يوجدوا جفوة أو فجوة بين اللغة العربية المستعملة التي نعبر عنها ولغة القرآن الكريم، فيقولون أن لغة القرآن الكريم غير اللغة المستعملة الآن. أنا في هذا البحث ناقشت هذا وأثبت أن هذا غير صحيح. الآن مثلا عندما يقول الإنسان الله سبحانه وتعالى مثلا في القرآن الكريم إذا جاء نصر الله والفتح، إذا الأمي في الوطن العربي، الأمي الذي لا يكتب ولا يقرأ يعرف ما معنى إذا ويستخدمها في حديثه. وكذلك جاء ليس لها مرادف آخر يستخدمه عوام الناس، وكذلك نصر الله ليس لها مرادف آخر يستخدمه العوام، والفتح معلوم عند كل الناس. ولذلك هنالك هذه الجفوة التي أقاموها بين نص القرآن الكريم، جعلوه كأنه نص يعني قديم غير مستخدم الآن. نحن في هذه الرسالة تحط هذا الادعاء، لأن هذا الادعاء غير صحيح. فالآن نحن كيف كما تفضل الدكتور هنا كيف
نجعل هذا الحافظ القرآن الكريم يستطيع أن يعبر يستطيع التعبير من خلال حفظه للقرآن الكريم. نحن نبين له أن هذا النص الذي تحفظه ليس هنالك فرق كبير بينه وبين اللغة المستعملة أبدا، مهما تعددت اللهجات. حتى اللهجات التي تعددت الآن في الدول العربية كلها متصلة اتصال تام بالعربية الفصيحة، اتصال تام. ولذلك نحن في هذا الجانب دورنا في هذا الجانب لكي نجعله يعبر، نحن نيسر له ونبين له، ثم بعد ذلك ننتقل مباشرة بعد ذلك إلى الجانب التطبيقي ونبين له أن ما يحفظه إذا كان المفردات أو إذا كانت التراكيب أو حتى الأصوات التي يخرجها أثناء التلاوة فهذه هي نفسها العربية، لا يوجد فرق بين هذه وتلك. إضافة لذلك تعليمه للأصوات، كثير جدا جدا من الأصوات التي يخطئ فيها غير الناطقين بالعربية الذين لم يتعلموا، كثير منها هذه موجودة في القرآن الكريم ومتتالية. يعني مثلا المثال على ذلك مثلا والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. هنا في هذه الآيات القرآنية الكريمة كثير جدا من الأصوات تتكرر أكثر من مرة. مثلا قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما تعبدون. الآن في هنا عندما يدخل الأستاذ إلى الفصل ويدرس مثلا النحو أو الصرف ويدرس مثلا اسم الفاعل والاسم المفعول والفعل، هذه كلها نجدها نحن في هذه الآية القرآنية الكريمة. عندما ندرس مثلا